خلاص يا نبيل ما تغمناش، هذه série تاع الضحك راح تردها لنا رأفت الهجان. كيش ما نقدر نعاونكم؟ نتزوجوا. سيداتي المطلقات القويات، مبروك عليكم الطلاق والعقوبة اللي مازالهم. كان تسمعوا بقى نزيد نتزوج، واش ديروا؟ بالكو برك تفهموني غلط، واش حبيتوني ندير؟ نقول لها قعدي معايا بالسيف. انا يماكم ما طلقتهاش من رايي، وماشي حرام كي نزيد نتزوج. انا قريب 2 مترات تهددني بالخلع، وبناتي قادر عليهم. هذا دوكا حنباسيو به، كانت معانا ماما وهبلنا، imagine وحدنا. قولي لي زعما ما على بالكش علاش عيطت لي الشيخه تاعك؟ هذه هي الشيخه تاعكم تاع العلوم. طلق récemment وعنده deux filles. C'est vrai Nabil, tu es célibataire. لا ماشي مزوجة. احمدك يا رب. J'aime tout ce qui est simple et beau. ما انا تعجبيني، باسيو لي جيتارة ندير بها لقطة، نرغرغ لها عينيها وردها لكم. غادي يعرف قيمة المسؤولية، ها إلا زاد شاف هذا الوجه. على نخزنوا منهم ياك يجينا على خاطرهم. لا، من جهة تحوسي على الطلاق ومن جهة الاخرى باغي تعجبيه وتغويه. داروا في بالك زعما راح يحس بك. وما تزيدش دير السباب البنات باش تعيط لي. خلاص ماما، مزوجين متهنينا، متلقين متهنينا، كيف نديرو دوكا؟ حقا سمعت باللي طلقت هي، بالك تزع فيا علي من ترضاي. هذا واش كان خاصني. Méditation. ماما اسمعيني مليح، عندي خطه واعرة باش نليكيديو ولاد الكلب. انا ندي بناتي psychologue، غير هذه اللي ما تصراش. إلاكش ما بيه بابا غير قول لي عمو ابراهيم، إلاكش ما صرالو نبدا نجري بيه على البكري. يا متعلمة يا بتاعتي المدارس. هيدي بطاقتي. انا تاني دكتورة راني ميت بالخوف، في النص التحتاني ولا ما يرفدنيش. اوا الولد هذا راح فيها. اسمع، علاش تعاود تعيط ليا؟ المخرج تاعنا ماشي كياسح. شاهدوا سلسلة الكوميدية الراجل الباير ابتداء من الأول من رمضان على منصة سيرتا ويب، على صفحتها على فيسبوك وقناة النهار تيفي. رمضان يلمنا.